اللي كيعرفكم قدي، لانني انا كنعرف الخبايا ديالكم. علاش دائما انا واحد الانسان ممرضكم في les réseaux sociaux؟ علاش؟ لانني كنعرف الحقيقة. اليوم اللي خصو يفهم المتابع، قالت لكم حقا الواد ولدها غيديها لفرنسا، يوم ولدك ما داكش الحج. ها سبحان الله العظيم، الحجاج قربوا يجيو، الناس اللي دوزت المناسك ديال الحج قربت تجي، وانت ما عرفناك واش مشيتي للحج، ما مشيتي للحبس، مشيتي لفرنسا. اليوم خاص المغاربة يعرفوا شكون انت، وحتى دوك الناس اللي كيبقاو يوهموا الناس وكيديروا فيها زعما راهم لاباس عليهم، راهما كاينين، راه ما كاينه حتى خريه، راه غير حال الخاوي، راه ما يصح الا الصحيح. شي والله كون درتي معايا زوين وبقيتي معايا زوين ومعمرك نطتي وضربتي فيا وسبيتيني وعايرتيني وعركتي لي امي في قبرها، اقسم بالله العظيم كون راك مشيتي لباريس وبرعتك وساريتك، ولكن ندمت يا عباد الله. كون ديتك كون راك جالسة كدير ليا الكانون لهيه، كون راه جاو جمعونا الصوبه حق الرب العظيم. شي لا انت لا التمساح كون ديتكم والله تتشهد والله تتصيفطوني. السادة المشاهدين والسادة المتابعين الكرام، كنبغي نحييكم جميعا وبدون استثناء، مغاربة داخل الوطن خارج ارض الوطن، وما نساوش الجالية المقيمه بديار المهجر. عزاز، من بعد ما بينت الحقيقة ديال هاد الناس وبانه ما كاين لا فيزا لا يديك لا يخليك، وبينت الحقيقة المرة، اخواني اخواتي ناضوا البارح كيهاجموني في اللايفات. علاش ما خصنيش انا نوض نتكلم؟ واخ انا عارفك كتنوضي كلابك باش يردوا عليا، انا كلابك كنلحلهم عظيم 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 عظيم، المهم كيسكتوا. عظيم عظيم، غير كنجبد معاهم كيرجعوا للور. انا عندي الغرض بك انتي، عندي بك الغرض انتي، واي واحد كيفوح من موراك. انا غندير، انا غنفعل ان شاء الله. الفيزا خرجت حقا والواد، غنمشي بالطيارة، غندور، غنفعل. يا والله لا حطيتي مساستك في اوروبا، يمينا بالله واتحداك. واللي بغى العذاب يزيد ليه. تنوض شي متابعه ولا شي هبيله من الهبيلات اللي كيتبعوك في les réseaux sociaux، الا سميتك مرا ديها. راه فرنسا عندها قوانين، راه اوروبا عندها قوانين، راه ملي كتصيفط البنادم hébergement راه انت اللي كتحمل المسؤولية. غدا ولا بعدو تشعل لك الكانون في الموبل، راه قسما بالله تمشي فيها صوبه. انا كنقول لاي وحده باغا تدخل في هذه المشية هذه. واش عمركم متابعينا الكرام شفتوا ان فيزا كتعدى 7 شهور وباقا ما خرجتش؟ عمرني شفتها. واش شي لا بازينه عليك، شي لا بازينه. عطي دابا انا غندير فيها انا واحد القنصل ولا غندير فيها انا خدام في سفارة وغتجي تحطي لي dossier ديالاش؟ عندك سوابق، عندك المشاكل، التريكه كلها ديال العذاب والمشاكل، لا حول ولا قوة الا بالله. كلك مصائب، كلك منين ما كدوري كتلقاها الفلوس كالروز، واخا ما تيبقى والو في البنكه. يا غا قولي لي علاش غنبازيلك؟ ها يسحب لك غتقولي لاباس لاباس سلام، عندك يسحبك يقولوا لك راه ملي غتمشي للسفاره راه غتجلسي وغتقول لهم حقا والواد الله يرحم الوالدين انا ما غنمشي لفرنسا. ها فرنسا والله ما عندك les moyens، ما عندك les moyens وما عندك les sources وما عندك la base، علاش غتمشي؟ يا والله لا حطيتي مساستك في اوروبا، والله واخا يضمنك سيدنا قدر. الشي هذاك براسو اللي باغي يضمنك هو خص اللي يضمنو، هو براسو حواز عند عباد الله، هو براسو غير سراح ديال الخلا عند عباد الله. اما انت ما كاينش على قوة الله اكبر. يلا بينوا لينا، ياك عاد كنخرج شحال هادي قال لك غيديك للحج على قوة الله اكبر. ها اشهد ان لا اله الا الله. اسمع اسمع الاذان، اسمع. اشهد ان محمدا رسول الله. نعم على قوة الله اكبر. غنحبس الاخوان دقيقة الله يعطيكم الخير ونكمل لكم الفيديو بدون ما يسالي الاذان. لا الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، صدق الله العظيم. يلا علاش تبقاو تكذبوا على المتابعين وعلى المحسنين وكتبقاو تبينوا راسكم حقارة ناس واعرين غديوهم وغديروا لهم؟ علاش؟ يلا نوض دين امك. امك راه تعطلات، ما مشات حجات، ما مشات لاوروبا، ما حزقات، ما طارت، باقا في بلاصتها، كنشوفوها باقا في بلاصتها. ها وفين هي الدار باش وعدتو امي زهره؟ كلكم كذوب، كلكم كذوب. انا كنعرفكم. علاش انا ما كنعمرش بكم راسي؟ عارفكم حزاقين. عرفتي ديك النفاخه اللي كتبقى تنفخ فيها وهي خاوية من الداخل؟ ما منكم والو والو. واحد شوية ديال الدريهمات كتصيفطوا مرة مرة، واحد 300، 400، 100، 200، 50، الى اقتدى الحال تحيدها من جوفك، تحيدها من جوعك وتمدها لهم باش على الله وعسى. الهدف ديالك بحال الهدف ديال بزاف ديال القنوات، كيطلعوا ال AdSense، كيبينوا راسهم، كيطلعوا شي شوية ديال المشاهدات، كياخذوا شي شوية ديال المتابعين وكيحزقوا، ومن بعد كينوضوا كيضربوا في ناس اللي بينوهم في les réseaux sociaux. هاد الشيء اللي كاين. ما مشيتي الحج، ما مشيتي للسبيطار، ما مشيتي للروضه، ما مشيتي للفيزا، ما مشيتي لفرنسا، ها وباغي باقي ما بقيت بغيت لا فرنسا لا طاليان لا ميريكان، توحشت وليدي سهيل باريس يا ناس بلادي باللي كان. او صافي صافي ما بقيت بغيت لا فرنسا لا طاليان. هادي راه النويعيره دابا ولات تغني لي. صافي صافي ما بقيت بغيت لا فرنسا لا طاليان لا ميريكان، توحشت الغربة وما قديت ارجع انا عند التمساح باللي كان. غترجع عند التمساح باللي كان. شي راه ما يدوم لك غير التميسيح، هذاك التميسيح الروكان هو اللي يدوم لك، وما يدوم لك غير شميكيرو، وما يدوم لك غير ولادك، سمعتي؟ اما اللي كتعطيه قيمة بزاف ما النواعير بالرجوله. دابا بيني وبينك، انت عارفاني انا، كتعرفيني حق المعرفه، ودوزنا بزاف في les réseaux sociaux، وكنتي امي شحال دافت عليك، كنتي امي شحال هادي وكليت عليك العصا وداوز مع صحاب القنوات في طريقك. امي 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 مشيتي وخليتيني، امي مشيتي وخليتيني، امي مشيتي وخليتيني امي. ها شحال دافعت عليك، ولكن ما عمرني وعدتك بشي حاجة وكذبت عليك. واش عمرني قلت لك غنجيب لك الشكايليطه وما جبتوش؟ والو. عمرني قلت لك غنجيب لك قهيوه وما جبتهاش؟ والو. عمرني قلت لك غنجيب لك Doliprane وما جبتوش؟ والو. ما عمرني وعدتك. علاش؟ من عاهد وافى. اذا كل التضامن مع النويعره اخواني اخواتي، انا كنتضامن مع النويعره بقلبي، بنيفي، براسي، بعينيا، بكل شيء. كل التضامن اللا مشروط مع النويعره. بغينا نشوفوا النويعره في باريس، عافاكم الا ما كتبوها لي في التعاليق. بغينا نشوفوا النويعره في باريس، بغينا نشوفوا النويعره في باريس، بغينا نشوفوا النويعره في باريس عند ولدها العزيز. وإلا ما داكش، شوف شوف، انا غندير معاك واحد التحدي، والله تنديرو معاك قدام الملأ وامام المغاربه. غندير معاك تحدي، ماشي حيت حبا كنبغيك، لا لا، ولكن غنرفع معاك التحدي. غنعطيك من هنا الاسبوع، الا ما دفعش لك فيزا انا غندفع لك من عندي. غنعطيك hébergement على حساب داري وعلى حساب مسائلي، وغندفع لك فيزا. عطاوك ما عطاوكش ما كيهمنيش، انا غندفع لك بلا ما يبقى يكذب يوهم فيك يقول لك حكا راه غندير وغنفعل. يلا ابين ليا، واخا انا عارف عاوتاني غتخرج تنبح. الصراحة لا، انا غندي امي وموت العدو. العدو راه عايش، العدو شي العدو عايش بيكم ولا ماشي بيكم، العدو دائما كاين حاضر ناظر ضارب النظاظر، ضارب النظاظر، شي حاضر ناظر ضارب المناظر. غير دير الخير في امك وشري الدار لامي زهره وصفر امك صيفطها للحج، قلتي غتصيفطها للحج ما صيفطتيهاش. allô oui مي non مي مي غنديك العمرة، غنهدي ليك عمره مي، انا غنهدي لك عمره مي وغنزيد بك القدام مي وغنتهلا فيك مي. ما بقات لا عمره لا يديك لا يخليك. الو مي انا غنجيبك لفرنسا. عياو ما يقولوا راه قالها الستاتي، وعياو الهداره ما يهضروا، وعياو القواله ما يقولوا، عياو الناس بالهضره. وقالها الستاتي عاوتاني، قال لك عياو الناس بالتسوال، عياو الناس بالتسوال. واجبدها معلم وبين ليا، بقات في التسنطيح يا وشي اوروبا والله لا حطيتي فيها مصاصتك. سمعي كلشي لهيه. ونهار تخرج لك الفيزا غندير نداء، وغنوجه نداء، غنوجه نداء الناس المسؤولين في اوروبا، غنقول لهم حداو راسكم من هاد العيطوكيه. لا مشات تدخلت تما راه لاباس، والله العظيم حتى المعاونه ما غات، كلشي غيطير. انا ما على الرسول الا البلاغ، وشغلكم هذاك ولمحكمتكم الموقره واسع النظر. اخواني اخواتي، ما سخيتش بكم وتحياتي لكم، وانا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. دمتم في رعاية الله، ونتلاقاو في فيديو جديد. الى اللقاء متابعينا الكرام.